وبغى يجيب الغليظة شيماء من باني عندها النفاخات تمتع بالخير. نوضي انت كحلي وجهك وزفريه وشطحي كي الهاربه باش يدعموا العروبية. وفي التالي با عروب مشى جاب بنت خالته. نستاهل سري سري. لا، سميتها شيماء، تقطع الطيارة غادي تجي، عندها 33. الله ياخذ فيك الحق، واش تا هي مكفرة بحالك؟ شفتيها؟ لا، غزاله صاحبي. ومالها على حالتها فرنسا وكل شيء. قالت لي ما غادي نخليكش. راه غير كتكذب عليك، ثق بها ما تثقش بها، راه دايرك غير ضحكه. خدم العقل، راه مدوزه بك الوقت. دولة تحت الطيارة زعما الطيارة ما نخافش منها. اويلي انت ودنيك مقلشين كالطياره اصلا، انت غيطلعوك في السما تبقى غادي غير بودنيك كتفرفر، توصل لفرنسا غير بودنيك. يا الدبانه الهندية ودنيك. انا دابا تنخاف الطياره، انا نخاف منها. صوبوا لك الوراق، خرجات الفيزا، بقات لك غير الطيارة يا حمير جده. صوبتي الفيزا صوبتي بحال صبر صبر، نقول لك واحد خيتي كنت باغي زعما باغي نجيبها هنا وداك الشيء، هي كاينه في الخليج، زعما كل مرة كتعيط لي كتقول لي شنو باش ندير، زعما شنو اللي عندكم في ديك المدينة وداك الشيء. واحد النهار جايبه لي كتسولني قالت لي واش كاينه عندكم الشيشة تما. شوف، ما خرجت ليها فيزا، ما خرجت ليها اوراق، مازال ما عيطوا لها، ما دفعت تقلوه، كتسول قالت لي واش حداكم قهاوي الشيشة؟ انا كتعجب. من تما عرفتها خريطة، سيري تقاودي سيري تقاودي. تا شو الناس علاش كيسولوا؟ غادية لبلاد جديدة باش ما تسول فين كاينين المكتبات، فين كاينين بلايص، واش كاينه الشيشة. لا سيري تقاودي، خاطعطيني 3 فلوس والله لا جدك. اباتي عليها، لا هادي لا هادي، والله الا لا. كتسول على الشيشة مازال كاع ما وصل، هي ديالك انت كتسول على الطيارة مازال ما وصلاتك، حتى مازال ما وصلاتك حتى الفيزا، كتسول الطيارة واش واعرة ولا لا. يا هادي شيماء. واش شيماء ديك اللي عندها المشروع؟ لا، هادي انسو عندها النفاخات، ماشي شيماء. هق هق، راه كاينه وحده في الخارج، وحده كدير واحد الزيف من هنا، واحد الجويعينه مسكينه يلاه شبعات حتى هي، واحد الفقيرة حقيرة حتى هي يلاه قطر بها السقف حتى هي. لا لا لا، اصدقائي اسكت، خليني نحطوا ليها. اصدقائي غادي نوي فيتون نشري الشاك نشري نوي فيتون. بقات في لوي فيتون، بقات في فيتون هنا، ما بقاتش داك التقراع، بقات في الماديات. شو كان محبة الجيعان، محبة بالله كيشبع متابعة لك. مرام يا حبيبتي يا مرام، شكرا لك كثير يا مرام، الله يحفظك. فهمتيني؟ يعني الجيعان فاش كيشبع كيتقرع على خوتو، قولها تمشي تقرع على اللي الناس لاباس عليهم، غتبان بحالهم بحال شي فقيرة حقيرة، بحال شي طوبة كاع ما يحاشي ولا. على من كتجي تبان؟ على بوح الزيق، زعما راني لاباس عليا وراني لاباس عليا وداك الشيء. اما اللي لاباس عليهم ما يشوفوا فيها حتى الشوفه، باينة فيها بلديه من زداكاده، ديك الدرة من هنايا دايرة وديك الحالة وديك الشلاله وديك الشراوط، زعما راه قداتو، مشات قطعات معدتها وجاية قالت لهم راني كندير الكينات. سير الله يمسخك، باينة فيك دايرة تكميم المعدة، واخا تقولها ليا بالشينويه دابا يبانو فيك بلاناتها، غصبري. مرام شكرا يا مرام العبد الله، الله يحفظك. حالتها ويا ما عنديش معاها سبحان الله العظيم، لا فاش كانت غليظة لا فاش ضعفت، ما حملتها ما قبلتها. شكرا شكرا. وعندها واحد خوها هذا فمو كالبسطام، باينة فيه اللعبة من زداكاده، خواتاتو يلبسوا الغوص تا هو يلبس معاهم، بقى غاديك الدرة تا هي ما دارها. حالته تريكه الويل الجوع النوع، غندي بابا يسافر، غندي ماما تخرج، غنمشي نسافر انا وعائلتي. حالتك حالتك ويامك، حالتك ويامك، ما ندخلكش تا من الشتا. تا قالت لك واحد الريفي كيخسر عليها الفلوس، ما ندخلك الشتا كطيح ويكون عندي المظل، والله لا دخلتي تحت منه معايا باش نجي انا نديرك في دار. شكرا اصدقائي. نبهدله الاخرى سر ديال امها، تبقى تعلم تبان على بوح الضيق. حشومه شريتي sac سيري تقاودي، علاش دايرة مشروع 1500 اورو شاريه sac زعما راه فرحانة بيه. عيا مسكين باع الروب. مرام من وين انت يا مرام؟ انا شوفوا مرام، شوفوا الناس اللي كتدعمني كي دايرة، شوفوا هاد مرام كي دايرة قنبوله. شكون هادي؟ راه عارفينها. واحد المبوصه، قولوا لها غير المبوصه، قول لها واخا تعيا ما عطاش دير، سحاب لها غاد عافطه راه غتزيان، سحاب لها غير اللحم اللي زين زين باللحم ولا بلا لحم، سحاب لها غاد عافطه راه غتولي قنبوله. والله واخا تحيدي ماشي غير معدتك، واخا تحيدي تا سوتك، وجهك مبزط كيشي بواطه تاع ليه حالتها، راسها مكور كي المكور، والله ما عرفتها. قولوا لها شكون. وفي حالتي شكرا لك، شكرا لك يا مكور أستاذ. كي المكور. بغيت بنت الناس والله ما تلقى ما احسن مني، ما كنخرجش كاع من الدار، اللايفات تداري ما كتجمعها بقوه. انا بنت الناس ما تلقاش ما احسن مني، والله ما تلقى ما احسن مني، ومزيره كانت بكره غير من الصيف للصيف. مرام مغربية، ما أدري شنو جنسيتها، بس مشكورة على هداياها. شكرا يا مرام وشكرا يا سلوم، ما قصرتوا معي اليوم. هاديك مولات القويلبات من فوقاش كانت الكينة كتضعف، من فوقاش كاينه شي كينه كتضعف. هادي راه تقول على الحمار يبدا يهرنط، راه ما كاينش شي كينه كتضعف، ما كاينش شي كريم كيضعف، ما كاينش شي حوايج كيضعفوا، ما كاين. الضعف هو انك تنقص ماما ماما ولا دير الرياضه. اما باش تقولي ناكل كينه، واش انت حمق؟ واش انت داير شارب كينه ديال ال ventouse؟ كي داير هاد الكينه اللي كتضعف؟ كي داير هاد الكينه اخويا اللي كتضعف؟ كي داير هاد الكينه اللي كتشفط السعرات الحراريه؟ ما فهمتش اخويا، انا بغيت ندخلها لراسي ولكن جاتني غريبه. كي دايرة هاد الكريم دهني وتضعفي، لبستي واحد الحاجة كتعرف هاد القحبي. والله ما جريتي، والله ما درتي الرياضه، والله ما نقصتي من منمنم ودرتي. مشات للعمره، سيري للعمرة بفلوس الغليظات، فلوس المصننات الغليظات اللي الفنيانات اللي ما يمشيو يديروا الرياضة ويمشيو. سيري للعمرة بفلوس الغليظات، ديري الدار بفلوس الغليظات اللي كنصبتي عليهم يا النصيصيبه. طيري وتنزلي نصب احتيال، ما كاينش شي كاينه كتضعف يا الكذابه، يا الكذابه، يا الكذابه، يا فم البسطام. لحقاش هي عرفتي علاش هي راه ولد الشاونيه، ها راه هي اللي كانت بلا ما ندخل في التفاصيل راه كتخلصوا باش ينوض يهضر، راه فايته عاطيها 5000 درهم باش ناض حامى عليها وعاير الاخرى. انا كنضرب، قال لك اللهم اضرب الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين. هي راه من الفريق تاع ولد الشاونيه، مبوسط الفم فم البسطام. صبري والدره زعما راه دايرة شي ستيل وفرحانه بها وفرحانه بهاد الدرة هادي، تقول لك من عائلة اغلو. صافي واعرة انا قنبوله، تهلاو فيا نتوما مع هاد الخرا هذا. شوفي صافي طفرتو قضيتو كبيدة ديالي زوينة ديالي، أنا مع بابا، أنا مع ماما، أنا مع جدة. شوفوا شريت لخويا، شوفوا شريت لختي. يا خويا لك النياب انت وياهم، يا خويا لك الدراس انت وياهم. شنو دارت ليك؟ نصابه ما عندها ما دير ليا، لا للنصب. ما قصرتي يا مرام. اصدقائي عاونوا مرام وكملوا لي الهدف. العربي يا مرام ابغى بارك نطلب انا ليك وليا من الهبيل. طلب راسك راه فمك انت، نبقى نطلب لك انا جداك. العربي مالو ساكت، راه عيان مسكين، فهمتيني؟ راه حتى هو لا للنصب، هذا سميتو نصب واحتيال، ما كاينش شي كاينه كتضعف. هادشي الفكرة اللي خصها ديروا في راسكم. اللي يقول لكم اجي راه خذي هاد الكينه كتضعف، قولها سير الله يمسخك. حقاش هي كون كديك الكينه كتضعف كون خلات راسها معانا وكتاكل كينه وكنشوفوها حتى كتضعف، ماشي مشات غبرات 3 شهور تنفسات راسها ما عاد فين مشات، حيدات رابعه تاع المعدة وجات مشيت درت الكينه. ديري الكينه قدامنا، شربي وحنا نشوفو فيك باش نعرفوا النتيجة قدامنا، ماشي مشيتي غبرتي 3 شهور ولا 4 شهور تابريتي وحيدتي طريف من الكبيده ولا المعدة ولا الخريزه ولا ما عرفتش درتي الخرصه تمايا، وجاية تقول لك دايرة projet على ظهر الغليظات. ما رضاش انا نشري دار على ظهر الغليظات بحال دوك اللي كيشريو دار على ظهر الرقيقات، صحاب اللحسه ولد الشاونيه، غا هو كيغلط وكيصيفطهم عندها هي كتضعفهم، زعما راه دايرين collaboration، انت غلطهم باللحسه وانا نضعفهم بالكينه. تقحبين كتلعبوا بهم نتوما، كتغلطوا وتضعفوا، ودخلوا سوق كركم كوكا الخوخ يداويك وداوا كرو يا الغليظ. كون مشيتي كليتي الكينات ديالها باش تضعف حتى نتايا يا المترتر، والله هلا. واحد يدير الحساب من هكا ينفخ في عباد الله، وحده تفش في عباد الله. ما تدخلوش سوق كركم، تخليو عباد الله tranquille. اش هاد les produits تاع زبي؟ خليو الناس يقتنعوا بال morphologie ديالهم ويقتنعوا بداك الشيء اللي عندهم. علاش خاشين راسكم في هذا استهلاك تاع زبي؟ العربي دريتك في راسك حبيبه اصلا. لا، ماشي هكاك. دابا هادو اللي هضرتي عليهم ما يستاهلوش. وما شتيني انا دابا دايز في رشيد شو كنهضر عليهم. خلي دير مهم الراس، خلي بنادم عطيه ديال مو الراس باش يفيق من القلبه، يمشي يتقود، يبقى يحسب عليه راسو موشان بقات في الماده. راه سبحان من يبيتها في سان ويشبحها في شان. راه كيكونوا حاذقين غدا كي فعلا. ارى لو كان الانسانية والمعنى. ما يمكنش انا نعرف شي حاجة ماشي بصح ونوض نكذب على عباد الله. راه كتبيعوا، ما كاينش المصداقيه. انا ما نقدرش نديرها، نجي ندير شي produit ما جربتوش. مثلا انا ديك les produits cosmétiques، مثلا تجي شي وحده تقول لي دير لي اشهار ديال produit ديال الوجه، ما نقدرش. نقول لها صبري اختي، نديرو شهر ولا شهرين نشوفوا واش جا معايا. ماشي نجيو نقول لكم ديروا. نجي انا ما يمكنش، خصني انا نجرب في راسي. واش نتوما احسن مني؟ علاش غنكذب عليكم؟ علاش نبيع لكم شي حاجة وانا براسي ما تيقش فيها؟ ما نقدرش. هادوك اللعابات اللي تيديروا في وجههم، نصيحة للدريات، هذيك الماكياج وديك الشيء. سلمت على وحده شحال هادي في 2008، والله اقسم بالله قبل ما نقول وهي خليني. لا لا، كتكذب عليا. واش كاين شي واحد كيعقل على وحده سلم عليها في 2008؟ واش انت كضحك عليا؟ راه دازت 20 عام العربي. عندي الذاكرة قوية صاحبي انا. عندك ما عندك حتى الصحه، بقات لك الذاكرة قويه، انت براسك ما قوي. oui، اسمعني، سلمت عليها، سلمت عليا، حتى مشيت غسلت وجهي، لصقتني بالماكياج والفونتو تاع ناس. اخويا، انا الكذوب ديالك اللي غيكرهني فيك، قوة الكذوب. ما عرفتش علاش كتكذب. كذوب يا خويا ما كيتقاداش هاد البعرب من les mensonges. وديروا capture وحطوها، راه غتعرف راسها هدرت عليها. ومرة مرة فكروني نعطي لمها الراس، ما كاين ما يدار. مبوسط الفم. شوف مونينيت، قدر شي حوايج انت تهضر غير شكرا بلاك بانتين، ولكن اخويا مونينيت انت niveau عليهم وما تسوق لهمش. وسمح لي على هاد الهضرة هادي، انت تعرف. ما تدخلش شوية فوق راسك. انا داخل سوق راسي انا. وهي هاديك. شوف، انا غير تساب معاهم ويعني ولا قضية كبرت انا موجود، انا ندعي عليا. ما تكبر ندافع. والو، كون هاني، انا كنعرف ما تكبر والو. يا خلينا. ودي غادي تكبر القضيه، انا معاك، انا المهم غادي نحامي عليك. اش هو عندك معاك؟ اش غتحامي عليا؟ ما عندك فلوس تشد لي محامي، ما عندك صحة تصلح عباد الله، انت ما كتعرف حتى تهضر. تمشي قدام القاضي يقول لك تبقى تفلفل، يقول لك خرج عليا. يعني انت معرفتك الضروبه العربي، راه ما عندي باش نفيدك، ما عندك باش تفيدني. ما حاميتش عليك مع عطاك. قلت لي انا نجنطو. علاش قلت لي انا رجلتو؟ راه صيفطوا لي screen معايا مونينك نجنطو. كيفاش رجلتيني؟ واخا هذه سمعتيها وما سمعتيش الاخوان، لو كان يبقى الافضل. سمعتي هذيك فاش قتلتي، هذيك اللي عجبتني، صفقت عليك، راه درت هكا. وحاجه اخرى ما قلتلوش انت يا بوحناك يا الدب، الا قبضتيني انا نعتزل ال sentimental. شفتك ولكن هذيك ماشي ديال هذيك بينات. اخر جولة العربي، لعب اخر جولة وخليني نمشي الله يحفظك. غنجيبوها مع قل تولوت، راه غادي كنزعمو تتولي الجوج. مهمتي. دابا شحال من بنت، شحال من دريتي تشت عليه في ال privé، حتى تمشي ناعس للخدمة، خرجنا على عباد الله. اسمحوا لينا وصافي، ما كرهناش نديرو بكري شوية، ولكن نهار رمضان الجاي غادي يولفوا السهير. وهي اليوم وهي لا يا خوتي اخير. السهر. شكرا مرام، الهلا يخطيك عليا مرام، merci beaucoup.